ما طلعني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لا. احكي عنك. اول شيء احنا يعني كطلاب مطعم قريب عن الجامعه، فيومياتنا واغلب ايامنا انه اكلنا في هذا المطعم، فامانه الله انه اغلب الاطباق المجربه يعني طيبة ولا الحمد لله. يعني هاي مو مرة تجي. لا طبعا ما اول من دائما يكون شله. ها؟ يو الشلة. اريدك تصور الشلة حتى بس. هاي الشلة. الريزو، انصحكم بالريزو. هسه الاكل هيك وهيك. ركز لي على ذاك الضام وجهه. شلون؟ بس ركز لي على الضام وجهه. خجول شوي. الله يحفظكم. الله يسلمك عمو، رحمه الله وجهك. طبعا هو اسمه فلافل البركة، بس عنده شنو هذا؟ ريزو. وبعد ايش عنده؟ الصاج. الوجبات السريعة بشكل عام. اي هاي بعدين هو راح يحكي بالمطعم. الاخ عبالي باكستاني. لا يزعل. طبعا صار لهم هواي ما ضاحكين يوم اول يوم. اول مرة اشوفك يا حمار. وعليكم السلام حبيبي. هنا عندنا جميع الأكلات الشرقية والغربية، عندنا ريوقات صباحية. صباحية عندنا باسترمة، مخلمة، أومليت، chicken fry، كبدة، هواي أنواع عندنا، يعني كل شيء موجود متوفر لدينا. خدمة توصيل هم عندكم؟ خدمة توصيل لا والله. زين من يا ساعة يا ساعة؟ دوامنا من 5 الصبح ل2 بالليل. 5 الصبح؟ ل2 بالليل. زين شلون الأسعار عندكم؟ أسعار كلش مناسبة وتفيد الطلاب. سعر الريزو؟ ما عندنا لفات فلافل موجودة، اللفة 1000، اللفة 1000، عندنا الريزو 4.5، وعندنا زنجر اللفات ب3. هذا كله يفيدنا الطلاب، يعني اشياء رخيصة. ما شفت الطلاب متوفرة عندنا هواي. اي. وما تأثرتوا بسعر الدولار؟ واكيد الاسعار صعدت، بس احنا اسعارنا ظلت ثابتة ما صعدت. كل الاسعار ثابتة. لا اكيد اكيد، لا لازم بعد واحد. لا هيستلم يعني؟ الو احمد. خلي قول لي خلي بيدك. طبعا احنا اليوم اكلنا بمطعم فلافل البركة، هاي مو اول مرة، طبعا هاي ثاني مرة. ذيك المرة كان كاميرات ما بيها شحن. هذا ايش سعره؟ ها؟ ما تعرف سعره؟ هذا ايش سعره؟ 5. 4.5. 4.5. هذا هو من الدجاج. دجاج عراقي.